واحد المرة راه في la banque داير الصف، واحد دخل عرفني، هو يدير ليهم، جا هو يدير ليا أفينا ديال الكلب هنا. قلت له شنو؟ قلت له علاش؟ علاش؟ قال لي كبرنا بيك زعما ديال الكلب. La religion du chien, la confession canine. تعرفوا les expressions باش نكبروا بالناس؟ عندك إلا عجبتيه premier degré تيقول لك والله حرام. Deuxième degré خطر، le danger. Troisième degré كيقول لك مسخات. وهذه ديال الكلب، ولكن الواعره 5 étoiles خطير هذيك، فهمتي؟ عرفتيها ياك؟ عرفتيها. المهم كاين الدراري الصغار اليوم هذا مخلطه القضيه، كملوا من عندكم. ولكن راه كبر بيك، راه ما خلاش. جا خويا يتفرج فيا في المعارف، انا لاعب ويبان لي خويا هذا مالك، اسمع اش كيقول، وقلت لي راه فرحان. عرفتي دوك اللي كيدخلوا ب la banque بال casque، بال casque coursier cartable و casque، كيعكز يدير ليه الطراق الطراق وشاد السخونيه وال réseau، فهمتي؟ هنا تدخل بال casque للبنكه يعيطوا للجاهر سي نيشان. وكيدخل عند la banque كيقول ليه السلام عليكم، بغيت نتيري. والناس كيتسحابهم حنا الفكاهيين ديما كنضحكوا، ديما النشاط، فهمتي؟ يعني كتمشي عند الطبيب كتقول له عرفتي البارح طحت في الدروج ناري. يعني ملي كيوقف عليك بوغطاط كتعاود ليه النكته، يعني هو بالنسبه ليه انت ديما كتضحك. في des endroits insoupçonnables. دابا سبيطار justement clinique، واحد المره غادي داير intoxication الله ينجيكم، brancard دخلوني طران طران طران، داروا لي داك الشيء، حطوني وهي تجي ديك الفرمليه، عرفتي لابسه داك ال sabot كان ابيض، قالت لي صافي تقاداو ليك. اش من علاقه؟ وشنو هما بعدا اللي تقاداو ليا؟ انا ما فهمتش، زعما فكاهي راه كنطير. في نيويورك نزلت، قالوا لي كاين سبا تما باش، قلت لهم باش نرتاح، جينا من direct من oui من اورلاندو، donc هبطت للصونا درت فيطه بحال شي سوشي، فهمتي؟ جلست وانا ما بخباريش قضيه mixte مع السخونيه تطلقت وسط حتى هذيك الفوطه درت شويه درت ليها بحال هكا ما تحلها واحد المراه. عرفتي وقع لينا بحال شي طوبه ومش خايفين بعضياتهم، كسدي هي قالت Jesus Jesus. هي عرقات بلا صونا.